هو بيحب وحدة وفي وحدة بتحبه، بس في مشكلة متجوزة. مصيبة إذا خبرته، والمصيبة الأكبر إذا ما خبرته.